زي ما انت كده فوق. تفتكر السواق ممكن يقول لجوزي اني خليته يروح عربيتي وركبت معاك؟ ما اظنش في حد شافك كنت بتركبي معايا خالص. ولا يقول له؟ اه ما يقول. مش مهم، هقول له انك الكابتن بتاعي وانا رايحين الاسبوع بتاعك مثلا. والله مش ده برضه الاسبوع بتاعك؟ ده في كل حاجه فوق هتشوفيها دلوقتي. ما بعرفش افكر. اه انت بتعرفي تمشي. مين ده؟ هو في ايه؟ انت مين؟ ماليه دعوه، هو وليد هو اللي قال لي انها سهله تتشقط عادي يعني.